سلام. لو قلت لك إن في منحة تديك فيزا شنغن وتعطيك إقامة تقدر من خلالها تسافر كل دول الاتحاد الأوروبي، منحة فيها أكثر من 800 تخصص، منحة فتحت بتاريخ 15 نوفمبر وراح تقفل بتاريخ 15 يناير، فالسؤال هنا، هل حتقدم لها أو لا؟ في هذا الفيديو راح نتكلم عن أقوى منحة في كل أوروبا، وهي المنحة الهنغارية أو المنحة المجرية. إيش هي مميزاتها؟ وإيش هي شروطها؟ وكمان كيف ممكن تقدم عليها خطوة بخطوة. فخليك معي بهذا الفيديو عشان تعرف هذه المنحة أكثر وأكثر. أولا، المجر تعتبر دولة من دول الاتحاد الأوروبي، والمجر دولة تقع في قلب أوروبا، دولة شهائدها معترفة في كل الاتحاد الأوروبي، ونظام تدريسها باللغة الإنجليزية أو باللغة المجرية على حسب التخصص وعلى حسب الجامعة نفسها. وتقدر في إجازاتك سواء الإجازة الصيفية أو الإجازة بين الفصلين تسافر أي دولة من دول الاتحاد الأوروبي، لأنه زي ما ذكرت سابقا إنه المجر دولة تقع ضمن الاتحاد الأوروبي. ثانيا، مميزات المنحة. المنحة المجرية تشمل كل التخصصات سواء بكالوريوس، ماستر أو دكتوراه. البكالوريوس طبعا زي ما نعرف 4 سنوات إلى 3 سنوات، الماستر 1.5 إلى 2 سنين، ومعنا كمان الدكتوراه بتختلف من شخص إلى آخر أو من تخصص إلى تخصص. طبعا في نظام رابع في المنحة المجرية ألا وهو الماستر الواحد. الماستر الواحد عبارة عن برنامج لطلاب الثانوية العامة، باختصار شديد إنك تدرس 4 سنوات وبعدين تدرس 1 أو 2 ماستر، وكلهم بشهادة واحدة. في حاجة ضروري نذكرها هنا، لو ركزتوا قلنا إن كل التخصصات متاحة في المنحة، بس مش معناته إن كل التخصصات متاحة لكل الجنسيات. المنحة مختار التخصصات على حسب الجنسيات، يعني مثلا لو شفنا بالويب سايت كل المواقع وكل الملفات اللي راح نستخدمها في الفيديو راح تلاقوها بالديسكريبشن. معانا مثلا خلينا نقول الجيريا اللي هي الجزائر، راح نشوف ان الجزائر البكالوريوس مش موجودة، يعني not available. في بقية التخصصات موجودة، مثلا خلينا نكتب ايجيبت. مصر موجودة كل التخصصات فيها. خلينا نروح مثلا العراق، برضه العراق فيها كل التخصصات. خلينا نروح دولة ثانية مثلا المغرب، حنشوف ان هم في المغرب كاتبين تخصصات معينة، وعلى ذلك التخصصات كلها موجودة في المنحة لكن على حسب الجنسية، وهذا أمر مهم حبيت أن أنا أنوه عليه. الشيء الثاني، رسومك الدراسية متغطية بشكل كامل، يعني رسوم الجامعة على المنحة، سكنك الجامعي على المنحة، وكمان عندك تأمين صحي وبوكيت ماني اللي هو 120 إلى 150 يورو. الشيء الوحيد اللي راح تدفعه هنا هو تذاكر الطيران والتأشيرة فقط لا غير، بقية الحاجات زي ما ذكرت كلها على المنحة. الشيء الثالث، أغلبية البرامج في المنحة المجرية تدرس باللغة الإنجليزية، وبعضها يدرس باللغة المجرية إذا أنت حابب. فلو حبيت إنك تكمل باللغة المجرية راح يعطوك سنة تحضيرية، وهذه السنة على المنحة، بمعنى أول سنة دراسية راح تكون سنة تحضيرية للغة المجرية، وهذه السنة مصروفاتها ورسومها برضو على المنحة. الشيء الرابع، المنحة فيها مرونة عالية بالنسبة لإثبات اللغة، بمعنى أي إثبات يثبت إنك درست المرحلة السابقة باللغة الإنجليزية فهو كافي، سواء كانت المرحلة الثانوية العامة أو البكالوريوس أو الماستر لطلبة الدكتوراه، سواء عندك اختبار آيلتس أو اختبار توفل أو إثبات إن المرحلة السابقة كانت باللغة الإنجليزية،
فهو يعتبر لبعض الجامعات كافي. خلونا الحين نتكلم عن شروط التقديم للمنحة. هنا ضروري نفرق بين 3 أشياء مهمة. في شروط تقديم عامة، وفي شروط الشريك المحلي للمنحة المجرية، وفي شروط الجامعة نفسها، وراح نفصلهم واحد ورا واحد. أولاً الشروط العامة. الشرط الأول ألا يزيد عمر المتقدم لدرجة البكالوريوس عن 21 سنة ولا يقل عن 18 سنة. الشرط الثاني الشهادة الثانوية العامة مترجمة للغة الإنجليزية مع شهادة ترانسكريبت اللي هي العلامات الدراسية. الشرط الثالث أن تكون دولتك من ضمن الدول المختارة للمنحة المجرية، وأغلب الدول العربية متاح لها التقديم في هذه المنحة. الشرط الرابع أنه يكون عندك أي إثبات باللغة اللي راح تدرس فيها، سواء اللغة الإنجليزية أو اللغة المجرية. وزي ما ذكرنا من قبل إنه المنحة عندها مرونة عالية بالنسبة لإثبات اللغة، سواء إثبات إن المرحلة السابقة كانت باللغة الإنجليزية أو شهادة اختبار توفل أو آيلتس. الشرط الخامس والأخير هو التقديم عبر الموقع الرسمي للمنحة المجرية. جميع الروابط والمواقع اللي راح نستخدمها في هذا الفيديو راح تلاقوها في الوصف. وبكذا يكون ذكرنا الشروط العامة للمنحة المجرية. الحين خلونا نتكلم عن شروط الشريك المحلي للمنحة المجرية. إيش هو الشريك المحلي؟ هو عبارة عن جهة مسؤولة تابعة للمنحة المجرية في دولتك. فمثلا لو دخلنا على موقع المنحة الرسمي حنشوف على سبيل المثال إيجيبت، حنشوف هنا في المربع الأحمر الشريك المحلي للمنحة المجرية، وهنا اسم الشخص في المؤسسة اللي هو هنا معانا إيمان عيد، وهنا إيميل الشخص، وهنا ويب سايت الموقع أو الشريك المحلي، رقم التليفون، وكمان الأدرس. طيب إحنا إيش بنستفيد هنا؟ بعد ما تخلص التقديم في الموقع الرسمي للمنحة المجرية تقدر تطبع الفورم، وهذا بنعرفه بعدين بآخر الفيديو كيف بنقدم على المنحة خطوة ورا خطوة. بتطبع الفورم الابليكيشن فورم، بتأخذها مع الأوراق اللي رفعتها في المنحة، تأخذهم كلهم مع بعض وتروح عند المؤسسة في بلدك وتقدم هذه الأوراق. شروطها تختلف من دولة إلى دولة. فمثلا في بعض الدول بيطلبوا منك شهادة توفل، في بعضهم بيطلبوا منك شهادة آيلتس. صحيح إن البرنامج أو المنحة أو الجامعة ما طلبت منك توفل أو آيلتس، لكن في بعض الدول المؤسسات التعليمية أو الشريك المحلي للمنحة راح يطلب منك هذه الشهادة، فوجب التنبيه على هذه الأشياء. وزي ما شفنا تقدر تتواصل مع الشريك المحلي للمنحة سواء عبر الإيميل أو رقم الموبايل وتسألهم عن أي استفسار بالنسبة للمنحة، وكمان هم حيقولوا لك إيه هي الأوراق المطلوبة اللي هم عايزينها. لو جينا الحين نتكلم عن شروط الجامعة نفسها، حنشوف إنه لكل جامعة شروط تختلف من تخصص لتخصص وتختلف من جامعة لجامعة. فمثلا لو جينا نشوف موقع البحث عن التخصصات في المنحة، حنشوف كل التخصصات المتاحة مع الجامعات. حنشوف مثلا خلينا نختار التخصص Civil Engineering، هذا التخصص. حنشوف هنا Entry Qualifications. أول حاجة مطلوبة High School Secondary Education or Higher. هنشوف إنه مطلوب شهادة الثانوية ومعانا التوفل أو الآيلتس. الآيلتس مينيمم 5 والتوفل. خلينا نشوف تخصص ثاني مثلا Communication and Media Studies. أوكي. هنيجي لهنا هنشوف Entry Qualification. هم طالبين حاجة واحدة اللي هي شهادة الثانوية مترجمة للغة الإنجليزية فقط لا غير. وهنا مذكور الدول المتاحة عشان تقدم لهذه المنحة. طيب بكده نكون خلصنا شروط التقديم بكل أقسامها، الشروط العامة، شروط الشريك للمنحة المجرية، وكمان شروط الجامعة نفسها. طيب النقطة اللي بعدها
وهي الأوراق المطلوبة. الأوراق المطلوبة المفروض تكون في البداية. ليش تكلمنا عليها الحين؟ لأنه لكل جامعة شروطها والأوراق اللازمة للتسجيل فيها. طيب، الأوراق المطلوبة هي بالشكل التالي. أول حاجة هي الصورة الشخصية بخلفية بيضاء. الورقة الثانية اللي هي صورة الباسبورت باللغة الإنجليزية زي ما ذكرنا من قبل. الورقة الثالث هي الشهادة الثانوية مترجمة للغة الإنجليزية، وكمان شهادة البكالوريوس إذا أنت مقدم على الماستر. الورقة الرابعة هي إثبات اللغة الإنجليزية زي ما ذكرنا من قبل. بعض الجامعات بيطلبوا توفل، بعضهم يطلبوا آيلتس، بعضهم متساهلين. أي إثبات يثبت انك درست تخصص او المرحلة الدراسية سابقة باللغة الانجليزية. رقم 5 السيرة الذاتية اللي هي CV. رقم 6 خطاب النية اللي هي الموتيفيشن لتر. رقم 7 اللي هي خطاب توصية. خطاب توصية هذا باللغة الانجليزية. طبعا خطاب التوصية للبكالوريوس 1 والماستر، للدكتوراه 2، يعني من دكتورين مختلفين. الورقة الثامنة وهذه بس لطلاب الدكتوراه، وهي خطة بحث للدكتوراه. بكذا نكون خلصنا كل الأوراق المطلوبة وتكلمنا عن كل الأشياء اللي يجب نحن نتكلم عنها في المنحة المجرية. والحين خلونا نطبق هذا كله على الموقع الرسمي للمنحة، خلونا نقدم خطوة بخطوة مع بعض. طيب، خلونا الحين ندخل على الموقع الرسمي للمنحة المجرية ونقدم خطوة بخطوة. طبعا هذا هو لينك الموقع وراح تلاقوه في وصف هذا الفيديو. بالأول تيجي هنا تختار جنسيتك. مثلا أنا اخترت الجنسية المصرية. تمام، تقدم، تسوي ساين ان. طبيعي تحط ايميلك وتحط باسبورت. وكذا يكون دخلنا. تتأكد من اسمك، تحط الفيرست نيم والسور نيم، بس أنا سويته أسامة تست. تحط إيميلك الرسمي. هنا تحط رقمك، هذا طبعا اوبشنال اختياري. وهنا تحط جنسيتك، وهنا تحط إذا في حد دعاك إلى المنحة أو لا. وبعدين تيجي لهنا وتختار هذول الخيارات، تسوي كونتينيو. تيجي هنا مرة ثانية وتشوف إن حسابك اتفعل. تيجي لهنا ماي بروفايل، تضغط عليه. هنا حتشوف بياناتك كلها متسجلت هنا. بعدين تيجي هنا تسوي ماي ابليكيشنز، تسوي كونتينيو. هنا الحين تختار التخصص زي ما ذكرنا من قبل. طبعا المنحة المجرية معطيك خيارين، تختار جامعتين او تخصصين. بعدين هم راح يسووا مفاضلة وراح يختاروا لك بس تخصص واحد في جامعة واحدة. طيب، خلونا نتعرف على هذه الصفحة خطوة بخطوة. تيجي هنا تختار اسم التخصص اللي بدك. مثلا أنا كتبت داتا أناليسيس. تيجي لهنا تشوف 13 جامعة بيدرسوا هذا التخصص أو تخصص قريب له. يعني هنا معك اسم الجامعة، وهنا موقع الجامعة أو في أي محافظة، وهنا الفاكولتي تبع الجامعة. طبعا هنا التخصص، اسم التخصص، وهنا المرحلة الدراسية، هنا ماستر، وهنا لو لاحظت هنا بكالوريوس، وهذه معناتها ماستر اوف ارت. تمام، خلونا نضغط ونختار الأولى، نختارها من هنا. تيجي تشوف زي ما قلت لك، أول حاجة تيجي تشوف الانتري كواليفيكيشن. هنا محتاجين منك هذه الأوراق: شهادة البكالوريوس والترانسكريبت والموتيفيشن لتر copy of the main page of the passport، بدهم الباسبورت، و language certificate. حتيجي هنا تسوي apply على طول. تمام، بعد ما قدمت عليها تيجي تشوف بروفايل، وهنا تعبي بياناتك. اوكي، هنا مثلا اي حاجة حمراء هنا ضروري انك تعبيها، وهذه بياناتك ضروري انهن ينذكر. مثلا نحط كده ملاحظة مهمة هنا، وانت تملى البيانات خطوة بخطوة راح توصل للأخير،
وكون كل مرة تسوي save as draft. وانت تدخل بياناتك ضروري تتأكد انك تسوي لها save. يعني مثلا توصل الأخير هنا تسوي save as a draft. شوف هنا application was saved. تمام. خلصنا من المرحلة الأولى تنتقل للمرحلة الثانية. تقول application was saved. تمام. education هنا بتكتب بياناتك الجامعية، آخر مرحلة درستها مثلا الثانوية بتكتبها هنا، أو الجامعية مرحلة الجامعة إذا أنت مقدم على ماستر. تكتب كل البيانات هنا تابع، يعني واحدة واحدة. أعتقد كل شيء سهل وكل شيء باين. بعد ما تكتب كل شيء هنا ضروري إنك تختار save as a draft. تيجي لعند اللغات تكتب اللغة اللي أنت نيتف فيها العربي، وهنا إذا أنت حابب تضيف لغة ثانية بتقول insert new language، مثلا say English. تختار ليفلك فيها. اختبار اللغة زي ما تكلمنا من قبل إن في معك عدة اختبارات، الآيلتس، توفل، وفي معك عدة اختبارات ممكن تضيفها أو تختار others. وهنا تكتب الاكسبيرينس للغة، وكمان إذا عندك لغة ثانية تضيفها هنا. بس تخلص من هذا كله تختار save as a draft. employment إذا أنت اشتغلت من قبل بتضيفها هنا، وين اشتغلت وإيش السيكتور اللي اشتغلت فيه ومن متى إلى متى. وهنا ال occupation or position، يعني مثلا العنوان الوظيفي اللي اشتغلت فيه. لا تنساش انك تسوي save as a draft. activities إذا أنت مثلا سويت تطوع، إذا أنت سويت تدريب تضيفه هنا. هنا المكان اللي أنت ساكن فيه أو اللي سكنته من قبل. يعني مثلا إذا سكنت خلينا نقول في دولة غير دولتك تذكر إيش الدولة اللي سكنت فيها ومن متى إلى متى، وهنا تذكر السبب اللي خلاك تعيش في هذا البلد. بعدين تسوي save as a draft مرة ثانية. motivation هذه الجامعة بدها خطاب نية لا يقل عن 1500 حرف ولا يزيد عن 4000 حرف، ويكتبوا كلهم باللغة الإنجليزية. تقدر هنا تكبر وتصغر براحتك، تكتبها وتسوي save as a draft. هنا ترفع كل ملفاتك الدوكيومنتس، أي ملف ترفعه هنا. وقبل الأخير في معك الشيك ليست، بتجيب البروف اوف لانجويج، الباشلر سكول سيرتيفيكيتس، الباسبورت، ترانسكريبت، وهنا ميديكال سيرتيفيكيت. يعني بتقول إذا عندك disability or not، يعني إذا أنت شخص لا قدر الله فيك حاجة ولا شيء تذكرها هنا وخلاص. إذا عندك أي حاجة إضافية مثلا هنا مذكور الميديكال انفورميشن والانفورميشن سورس، إذا عندك أي إضافة ثانية ضيفها هنا. وبالآخر تسوي إيش؟ submit. حتلاقي أن ضافت جامعة واحدة بس لسه ما كملتها. تمام؟ راح ترجع لهنا تسوي edit my application وتختار add more choices. هنا يديك تختار خيار ثاني، معك من 1127 خيار تختار تخصص ثاني، يعني 1127 خيار. انت متخيل الرقم هذا؟ خلينا نختار مثلا One Trail Master زي ما تكلمنا من قبل. One Trail Master معناتها بكالوريوس وماستر بنفس الوقت. مذكور هنا 12 ترم. خلونا نختار هذه مثلا، ونفس الأشياء اللي سويناها من قبل راح نسويها هنا. نسوي Apply Now. لو تلاحظ حاليا ما عاد في معك إنك خيار إنك تضيف تخصص ثاني، بيقول لك You have reached your limit. لكن لو حبيت إنك تمسح واحد من هذول الاثنين ما فيش مشكلة، تمسحهم وفيك إنك ترتبهم بحيث إنه يكون الخيار الأول هو الخيار اللي أنت تفضله. يعني مثلا الميديسن تبدك إياه تخليه في الأول، أوكي؟ تصار في الأول. بعد ما خلصت كل إشي هنا بتسوي إيش؟ submit. بعد ما تسوي submit راح يجيك لعند هذه الصفحة اللي هي الصفحة النهائية. هتشوف
معلومات عنك اللي قدمتها كآمن، وراح تشوف الشيك ليست بهذه الطريقة. وفي الآخر إذا أنت حابب بتسوي برنت، حيسوي لك برنت لكل حاجة. أنت بتسوي برنت وتحفظها كملف PDF، وزي ما قلنا تأخذ هذه الابليكيشن فورم وتحطها مع أوراقك الرسمية وتروح لعند الشريك الرسمي في دولتك وتقدم له هذه الأوراق، وبكذا يكون خلصنا التقديم للمنحة. وبكذا وصلنا لآخر الفيديو. أتمنى تكونوا استفدتوا وتعلمتوا الطريقة الصحيحة للتقديم للمنحة. ربنا يحقق أحلامكم ويوفقكم لكل خير. أي استفسار أي سؤال سيبوه في الكومنت وأنا راح أرد عليكم، وإن شاء الله أكون أفدتكم ولو بشيء قليل. أشوفكم على خير في الفيديو القادم. سلام.